ايوه يا جماعة. جاهزين استاذ؟ جاهزين. لحظة بس، هذه الحلقة 723. 23؟ والموقف حساس بهذا الموقف. مزبوط. يعني بدي اياها شاعرية. مزبوط. مهند، بدك بدي اياك تعطيني اياها شاعرية. ماشي، على على راسي. عم تخاطبها بحنو بحبيبي يعني من كل قلبها. فهمت عليك. من الصواصيم. ماشي استاذ، ماشي استاذ. يلا بناخذ الوش الاولاني. ماشي. تفضل. ببدا انا يعني؟ تفضل حبيبي. طبعا بطريقة حب أنا بحبك يا نور. رومانسي. أيوة رومانسية. ها أنا بحبك يا نور، تقبري قلبي وعظامي، ولكن إن شاء الله يا ريت بصير ممسحة تحت رجليكي. يا حبيبي يا مهند، مو على راسي، أنا كمان بحبك، مشان الله يا ابن عمي. هلا بتزعل منك فريدة خانو. أنا يعني فريدة خانو. فريدة فوتي، شو ناطرة تدق الباب؟ فوتي. أنا ما بزعل منه لمهند، منوب منوب. مو هيك، مو هيك، أعطيني إياها سيدة، بدي إياها سيدة. كبيرة بالعمر يعني؟ أيوة. أنا ما بزعل منه لمهند منوب منوب. أيوة. لأنه القرد بعين أمه غزال. ولك يقبسني، ولك يقبسني سقارك، وحق اللي شال السما، أنت أحلى شب بالحارة. برافو، هذا هو الموقف، هذا هو اللي بده يكسر الأرض لأنه الناس ناطرة هذا الموقف مناطرة. يلا ماشي أستاذ. جاهزين؟ صوتي حباب أستاذ. كثير حلو، كثير حلو هيك، اعطيني يا سيدة. يلا بناخذها؟ جاهزين؟ أنا جاهز أستاذ. يلا. أنسي أنا عجبني صوتي. يلا. لقد وجدتكم أنت وهو وهي وهي. مين حضرتك؟ ماذا تفعلون هنا؟ مين حضرتك؟ ما بعرف. أنا جائيكم من المكسيك، أليخاندرو ماركيز من غوادالاخارا. وقف وقف، من وين؟ من غوادالاخارا من المكسيك. من غوادالاخارا؟ نعم. عشواربك ولا؟ ها؟ تبا تبا. لك شو الخبرية؟ لك شو الخبرية؟ احكونا، حطونا بالصورة. أنتم قطعتم برزقنا، أنت وهو وهو هي، أنتم والبرامج السورية التركية. لقد احتليتم كل الهواء ونحن الآن نأكل الهواء في المكسيك والبرامج المكسيكية. ها؟ يا مو يا مو، شلون هيدا الشغل؟ شلون هيدا الحكي؟ نحن اشتغلنا، انتم اشتغلتوا كثير، نحن على دورنا بالشغل، مو هيك مهند؟ طبعا طبعا طبعا. لك قبرتوا الفقر قبر. تبا يا استاذ، طول لي بالك، طول لي بالك، شو بك جاي مدجج بالسلاح؟ شو جاي تقتلنا يعني؟ أريد أن أقتلكم فردا فردا لأخلص منكم. وقف وقف. هناك 150 ألف حلقة مكسيكية موجودة الآن على الرف، لا تجد من يشاهدها. لماذا؟ كل مين شباب؟ وقف وقف ولا؟ نعم. بالسابق كان عصركم. ايوه. أما هلا عصرنا. نعم. وأنت إذا بدك تكبر كلام وحياتك انت شواربك لانتفلك اياهم. ايوه. انت ما بتعرف مع مين عم تتكلم ولا حيوان. انا مدجج بالسلاح واريد ان انها لي. انها لي. اركعوا لك حقير ولا؟ كلا اركعوا لك حيوان ولا؟ اعطونا دورا معكم، واحد دورا. راسوا لك حيوان ولا؟ مشهدا واحدا. ولا لا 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 تحبل ولا تحت الصندوق ولا؟ ما معي شيء وحياتك. معك سلاح الصندوق ولا؟ والله ما معي شيء، معي شيء من المكسيك. وطي بلورك بتكلم معك. من جاي ولا؟ انا زهقت من كل العالم جاي. والله جاي قتلنا. لا تسم بدنك مع الناس. حلوة يا ابو الشباب. حلوة حلوة مهند، حلوة. لا تسم بدنك، يلا فوتوا فوتوا. يلا بتعرفني ولا؟ يلا تعال سجلها، يلا تعال. يلا روحوا روحوا. ما حدا بيتكلم العقيد ولا؟ يا شيخ الشباب انت. اهلين استاذ، تفضل هذا السلاح انا ما بحب هذا السلاح، ما بدي اياه، روحوا اعطوني هذه اول وش، الوش الاولاني. ماشي استاذ، على راسي. يلا. بحب ورومانسيه. رومانسية مهند. على راسي. يلا مهند. برافو. لميس انا جيتك. جانا المكسيكي.